بابلية، رأيتها تحوم بأجنحتها فوق بغداد. لا، سأغادر سأغادر. لا يحق لك المغادرة قبل أن نرقص الرقصة الأخيرة يا صلاح الدين. أم أنك تخشى مواجهتي مرة أخرى في عالم آخر؟ هذا الصوت، نعم إنه أنت. كيف لم أعرفك منذ البداية؟ أنت رينو حاكم الكرك البغيض الذي قتلته قبل قرون. يعود اليوم في حلة جديدة من وراء البحار. سيعيد التاريخ صياغة نفسه، وإني لقاتلك اليوم. تبا لك يا رينو، الموت لك أيها الحقير، الموت لك، الموت لك، الموت لك، الموت لك.